الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلا زلنا أيها الإخوة مع سورة النازعات، وقدمنا بالأمس قصة سيدنا موسى عليه السلام، وأخذنا العبر من هذه الآيات. والآن ينتقل الله سبحانه وتعالى إلى الربوبية مرة أخرى. قلنا أن السور المكية تعتمد اعتماد كبير أو تكثر من ذكر توحيد الربوبية، لأنه الباب الذي من خلاله نذهب إلى توحيد الألوهية. إذا جاءك إنسان وقال لك عن الله سبحانه وتعالى أنه ليس موجودا كالملحدين، أو جاءك إنسان وقال أن الله معه شريك، أو جاءك إنسان وقال لك أن الله معه ولد، أو جاءك إنسان وقال أن الله فيه نقص، كل هذه الكلمات قيلت فيما مضى. الملحدين ينكرون وجود الله مثل فرعون، وما رب العالمين، كان جاحدا للرب كما قال سبحانه وتعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. إذن ففرعون كان جاحدا للرب. أيضا العرب كانت تجعل مع الله إله، أجعل الآلهة إلها واحدا. وأيضا من جعل لله الولد كالنصارى، أو من جعل الله ناقصا كاليهود، قالوا يد الله مغلولة، قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. كل هذا قد رد عليه الله سبحانه وتعالى بآيات كثيرة. كونه إله يقتضي، هذه الكلمة تقتضي أنه كامل. والشريك ولم يكن له شريك من الضعف. إذن كون هناك شريك دليل على أنه ضعيف، والله كامل سبحانه وتعالى وهو القوي. تأتي إلى أن الله سبحانه وتعالى له ولد، والولد دليل ضعف، أنك تحتاج إليه في المستقبل. إذن أنت تصاب بمرحلة الهرم والشيخوخة والنقص. كيف يكون ناقص مكمل للكامل؟ هو القاعدة العكس، الكامل يكمل الناقص. إذا أنا غني أستطيع أن أجعلك غنيا، أما هل الفقير يجعل الغني غنيا؟ نعم. إذن هي هكذا. فالله لما تقول أن الله فقير وأنت أغنياء، كيف؟ أنت مخلوق وهو خالق. فلذلك الله سبحانه وتعالى في سورة النازعات يقول: أأنتم أشد خلقا. أأنتم أشد خلقا. الآن التسوية: أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ إذن هناك مقارنة، أيهم أشد في الناحية الخلقية، الإنسان أم السماء؟ كمصطلح أيهم أعظم، الإنسان السماء. إذن هذا أمر مشاهد، كلنا نشاهد هذا، أن السماء أعظم من خلق الإنسان. لماذا الله سألنا هذا السؤال شيخ مصطفى؟ لماذا قال الله لنا أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ وهي من ناحية العقيدة كلنا مقرون بها. كلنا الآن الذين في القاعة كلنا مقرون أن السماء أشد من خلق الإنسان. لماذا شيخ مصطفى؟ هل الذي خلق السماء العظيمة يعجز عن خلقه؟ نعم. عن إعادتك. أنا بنيت، يعني عندما تذهب إلى شركة بنت ناطحة سحاب،
ثم تقول هل تستطيعين أن تبني لي بيتا مكون من 3 غرف ومطبخ وحمام؟ هل تعجز؟ لا. إذا لو قال إنسان لهذه الشركة أنت لا تعرفين تبني، ماذا سيقول الناس عنك؟ يجنون. الله سبحانه وتعالى يقول أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ إذا جاء الإنسان إلى إنكار شيء من صفات الله، أو جاء إنسان فقال أن الله فيه وفيه وفيه، اذهب إلى الأشياء التي اتفق الناس على أنها عظيمة. الله سبحانه وتعالى يخالف مرات في أشياء كثيرة. يجعل الإنسان، الآن كلنا نعلم أن القلب في أي جهة؟ جهة اليسرى، ومع ذلك نجد إنسان قلبه في الجهة اليمنى. نأتي إنسان يجعل الله له أصابع 6 أو ينقص، ليقول للناس أنا أستطيع أن أكمل الإنسان وأستطيع أن أجعله ناقصا. أيضا اعكسها الآن من الناحية الطبيعية. الأنهار، يعني إذا قلنا أن هذه الكرة الأرضية، هذه الكرة الأرضية، الأنهار، طبيعة الأنهار أنها من هذا شمال هذا جنوب. معنا شيخ مصطفى؟ هذا شمال وهذا جنوب. إذن الأنهار طبيعتها أنها تذهب من الشمال إلى الجنوب. انظر إلى كل الأنهار الموجودة في العالم ستجدها تمشي من الشمال إلى الجنوب، إلا نهر النيل من الجنوب إلى الشمال. نهر النيل الذي في مصر هو الوحيد الذي ينطلق من الجنوب إلى، بينما الأنهار الأخرى من الشمال إلى، وهناك أنهار تمشي هكذا، وأنهار على أي نظام تمشي، على أي نظام تعمل، على قدرة الله. ليبين الله لنا ليس شيء خاضع إلا لإرادته. فالإنسان الذي يبقى كما فعل فرعون، بماذا مات؟ غرقا. النمرود الذي كان في زمن سيدنا إبراهيم كان جبارا عتيدا، ادعى كما في سورة البقرة، ادعى أنه يحيي ويميت. لماذا أذله الله؟ ببعوضة دخلت في أنفه حتى وصلت إلى دماغه. ماذا يفعلون به حتى ينام؟ يأتون إلى رأسه ويضربونه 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 حتى البعوضة التي في الرأس تصاب بدوار فتنام، فيجد راحة فينام. 40 سنة أذله الله ببعوضة. فالله سبحانه وتعالى يقول لك أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ ما ميزة هذه السماء؟ أنت الآن تنكر على الله أن يكون ربا، وكل الدلائل تدل على أنه رب. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها. كيف بناها؟ رفع سمكها فسواها. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق. أليس الله بقادر على حيي الموتى؟ إذن الإنسان عندما ينظر إلى قصور نفسه نقول له انظر إلى مخلوقات الله، انظر إلى مخلوقات الله. فإن رأيت مخلوقا لم يخلقه الله ففي تلك اللحظة قل ليس هذا برب.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. يقول علماء اليوم والليلة وما شابه ذلك، يقولون الأصل في هذا الكون الظلمة. الأصل في هذا الكون ماذا؟ الظلمة، والنور حادث. لما نأتي عند قوله سبحانه وتعالى أغطش ليلها، إذن الأصل ماذا؟ الظلمة وأخرج ضحاها، لذلك سماه الله التنفس، والصبح إذا تنفس. لذلك تجد الظلمة في كل شيء. عندما نفقد الضوء كل شيء يصبح مظلم، لكن إذا وجود الضوء ممكن هناك ظلال. إذن الله يبين لنا أأنتم أشد خلقا. إذن النقاش في أي نقطة؟ في الخلق. ثم بين الله أنه رفع السماء ثم أنه سواها. لذلك ارجع البصر كرتين، هل ترى من فطور؟ الآن شيخ زكريا عندما ترى مكانا عظيما مثل هذه الغرفة، هذه الغرفة لو نظرت من زاوية ستجد في سقف نازل وسقف مرتفع بسيط. عندما تأتي هنا تجد أن الإضاءة في بعضها ليس في مكانها، ليست على خط مستقيم، في انحراف بسيط، هنا انحراف بسيط. اللون تجد هنا اللون جيد، اللون اللي هنا ليس جيد. وقس على ذلك في صنع غرفة واحدة، تجد الجدران تجدها بعضها مستوي وبعضها فيه تعرج وبعضها فيه انخساف، وهي غرفة واحدة. الله يقول هذه السماء على طولها وعرضها. لما جاء يمدح السماوات لما جاء الله يذكر الجنة ماذا قال؟ عرضها كعرض السماء والأرض. دل على أن السماء عرضها كماذا؟ كبير. ومع ذلك رفع سمكها فسواها. لا تجد في خلق الله أبدا أي خلق. فارجع البصر، هل ترى من فطور؟ هذه واحد. ثم قال أن ربط السماوات بالليل والنهار، أغطش ليلها وأخرج ضحاها. إذن هذه الأمور متكونة مع من؟ مع السماء. فلما انتهى من السماء ماذا قال؟ قال والأرض بعد ذلك دحاها. ماذا فعل بالأرض؟ دائما الله يقابل السماء مع الأرض، دائما يقابل السماء مع الأرض. والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها. إذن شيخ زكريا، أليس الماء في الأرض في كل مكان متقارب؟ يعني العذوبة، يعني الماء الذي نشربه لابد أن يكون عذب، لا طعم ولا لون ولا رائحة، أليس كذلك؟ الأنهار كل شيء يصلح للشرب تجده عذبا بفضل الله سبحانه وتعالى. هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. أليس الآن لو أن إنسان أراد أن يزرع في الأرض، أليس يكون طعم الشيء واحدا كون الماء واحد؟ فلماذا اختلفت طعومه؟ أنت الآن تزرع برتقال وتزرع ليمون وتزرع فراولة وتزرع طماط وتزرع بطاط وتزرع باذنجان، أليس الماء واحد؟
لماذا اختلفت الطرق؟ يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. هذا الرأس، وانظر إلى التقارب، فم وأنف وعين، انظر إلى التقارب. ما طعم كل ماء فيها؟ عذب، مر، مالح، وهي متقاربة. كيف إنسان ينكر أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ كيف تنكر أصفر؟ انظر إلى الاختلاف والجسم واحد. يأتي الإنسان يقول ليس لله في حياتنا دور. من الذي جعل القلب منذ وجودك إلى أن تموت وهو يعمل دون طاقة منك؟ لذلك الله يقول انظر، إذا أردت أن تعرف حقيقة هذا الإله انظر إلى مخلوقاته. هذه السماء التي بناها ورفع سمكها فسواها وأغطش ليلها، أغطش أظلمت الدنيا كلها بسبب الليل، ومن الليل يخرج الضحى. الناس في ظلمة في ليلة من جمادى ذات أندية لا يبصر الكلب من ظلمائها الطنوبة، يصبح كل شيء حتى الكلب الذي معروف عنه شدة البصر لا يستطيع أن يتخطى هذا الحبل الخيمة، لا يبصره. ثم يخرج الله نورا وأشرقت السماوات والأرض بنور ربها. نور نمشي نحن في مناكبها، والشمس ضياء جعلها الله حرارة، جعلها الله سبحانه وتعالى سراجا وهاجا. ثم تأتي إلى الأرض التي دحاها جعلها مهادا كما أخذنا في سورة النبأ، وأيضا أخرج منها ماءها ومرعاها. كل شيء نحتاجه في أرضنا، لا نحتاج إلى شيء آخر. الأنهار، هل نحن الذين أجرينا النهر يقطع المسافات الطويلة ليخدم دولا وشعوبا ومناطقا؟ أخرجها الله من الأرض. ومن الماء أعطانا الله المراعي لدوابنا. لذلك أراد الله أيضا أن يبين حقيقة فقال والجبال أرساها. والجبال أرساها، أرساها بمعنى التي قدمنا في سورة النبأ أوتادا، جعلها الله أوتادا، جعلها رواسي. لماذا؟ حتى لا تميد بنا. هذا كله سماء وأرض وجبال أعظم من خلق الإنسان. إذن سماء واحد، أرض اثنان، جبال ثلاث. هل هذه الكائنات العظيمة الضخمة المخلوقات التي هي أعظم من خلق الإنسان، يأتي الإنسان هذا الحقير ليقول كيف يحيي العظام وهي رميم؟ يأتي ويقول ليس ثم بعد الموت حياة. الله سبحانه وتعالى ليبين لنا قال في نهاية الأمر لماذا قال أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ هذا هو السؤال. إذن هذا السؤال هنا تقرير. ما هو التقرير؟ قدمناه في أول الدرس أن الله سبحانه وتعالى سألنا عن شيء كلنا نقر أنه صحيح. هذا معنى كلمة تقرير، أن كلنا نعلم أنه صحيح، أن خلق السماء أعظم من خلق الإنسان، هذا لا يخالف فيها أحد. لكن الله بين أيضا
صفات في السماء من بنائها ورفع سمكها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، وأيضا بين لنا في الأرض أنه دحاها بمعنى مهدها وأخرج منها ماءها لنشرب ونتعايش، ومرعاها لنا ولدوابنا، وأنه جعل في الأرض جبالا حتى تثبت الأرض، ثم قال عن ذلك كله متاعا لكم. فقط متاعا لنا ولأنعامكم. إذن جمع معنا في هذه الآية أن الله نسب الإنعام لنا. إذن هذه الكائنات مسؤولة منا. لا يأتي إنسان ويهمل هذه الكائنات لأنها أيضا بها نتعايش. سبحان الله، كثير من الناس لا يعرف حكمة الله في المخلوقات، لا يعرف لماذا خلق الله الفيل والجمل والأسد والنمر والعقرب والحية والنمل والبعوض والذباب. كل هذه بعضهم يقول ليست لها فائدة، عندك أنت ليست لها فائدة، لكنها لدورة الحياة من أعظم الفوائد. وقدمنا في إحدى الدروس أن عملية التوازن في هذه الدنيا مطلوبة. هناك بعض الناس سخرهم الله ليحفظوا لك البيئة. يعني الآن يتكلم علماء عن طبقة الأوزون أنها بدأت فيها الثقوب. طبقة الأوزون تحمي الأرض من الأشعة تحت البنفسجية. فهناك علماء متخصصون فقط في دراسة هذه الظاهرة، ثم بحثوا فوجدوا أننا نستخدم أدوات وبعض المواد هي التي تسبب طبقة الأوزون بالرقة أو الفساد، فبدأوا يتعاملون لا تصنعوا هذه المواد. هكذا خلق الله الإنسان متاعا لكم ولأنعامكم. هناك دواب تأكل دواب حتى يصير هناك توازن، حتى يكون هناك عشب يكفي صاحب العشب، وهناك لحم يكفي صاحب اللحم، وهناك الإنسان، وهكذا. وأيضا الله جعل الغابات. لماذا؟ أيضا الإنسان يعجب من تصميم هذا الكون. هذا الشجر في النهار كله ينتج الأكسجين ويأخذ ثاني أكسيد الكربون، وبالليل يأخذ أكسجين ويعطي ثاني أكسيد لأنه متنفس يتنفس. فالشجر جعله الله رئة الأرض. انظر إلى التوازن. وجعل هناك من يأكل هذا، وجعل هناك من يساعد هذا. هناك في بعض الغابات بعض الحشرات مهمتها دفن الموتى، وهناك كائنات تأكل الفضلات كل هذا من هذه الآيات. تدبر. الله دائما يجعلك تدبر وفي أنفسكم فلا تبصرون سنريهم آياتنا في الآفاق. إذا أنت إذا جاءك إنسان وقال لك أنا لا أؤمن، قل لا تؤمن، لكن انظر حولك. هذا طويل، هذا قصير، هذا متين، هذا ضعيف، هذا أسمر، هذا أبيض. لغاتنا المختلفة، ألواننا المختلفة، طبائعنا المختلفة، عقولنا المختلفة، كل هذا وهو رب واحد يسمعنا في جميع لهجاتنا ولغاتنا وأماكننا، ويراعينا واحدا واحدا، لأنه الجبار الحي القيوم. لذلك الله سبحانه وتعالى لما بدأ، لماذا قال أنتم أشد خلقا أم السماء؟ بعد قول فرعون أنا ربكم الأعلى. أنت رب، لا تستطيع أن تدير هذا كله، لا تعلم عدد جنودك، لا تعلم ماذا يحدث خلفك.
الإنسان جرب أن تتابع كل شيء، حاول تتابع كل شيء. هل تستطيع أن تتابع كل القنوات؟ لا. هل تستطيع أن تتابع أبنائك كلهم وزوجاتك؟ لا. هل تستطيع أن تتابع كل أصدقائك؟ لا. هل تستطيع أن ترد على كل المكالمات؟ لا. إذا أنت ضعيف، كيف تدعي الربوبية والألوهية؟ لذلك الله دائما يكثر ويكثر من تقريع الإنسان بهذا الأمر. لا تستطيع أن تحمي نفسك، احمي نفسك من المرض. جرب أن تحمي نفسك من المرض، جرب أن تشفي نفسك، جرب أن تجعل نفسك لا تأكل. جرب. قد يذلك طعام صغير وقد يذلك مرض بسيط، وفي النهاية قهرك الله بالموت. الإنسان عليه أن يتدبر ذلك كله. نعم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في سؤال؟ يا سيد إبراهيم أبو تميم، بسم الله. علي حسين، نعم. عبد الله غيث، نعم. عيسى سال، فيصل حسن، نعم. وصالح ينا، نعم. ترمذي، نعم. سلمان محمد، سلمان هذا غائب، قمر عباس، ها؟ محاضرة طافت غائب، ها؟ إيه. وهب علي، مختار، نعم. وزكريا ومصطفى، يوسف خناء، ها؟ يوسف محمد، إبراهيم بن موسى، نعم. وعبد الواحد، نعم. ونوح، وحسين لقمان، وعثمان مسعود. والحمد لله رب العالمين. في أسئلة يا شباب؟ أصبحتم علماء؟ يا شيخ، ما فهمت كلامك حينما أشرت إلى شجرة. الآن الشجر هذا الورق، هناك مسألة تسمى البناء الضوئي. الشجر من العروق، الشجر يعني هذه الشجرة، هذه الشجرة، هنا جذور تأخذ الماء تذهب به إلى الساق إلى الورق. ماذا يحدث؟ هذه الورقة متعرضة للشمس لكي تتغذى. هناك عملية تسمى البناء الضوئي. البناء الضوئي ماذا يحدث؟ لكي تتم العملية لابد أن تأخذ ثاني أكسيد الكربون. الآن الإنسان الرئة عندما تقول أنت أخذت أكسجين، لما تقول أخرجت ثاني أكسيد غاز فاسد، هذا الشجر يأخذ هذا الغاز الفاسد ويخرج الأكسجين حتى يكون الأكسجين موجود في الأرض. لكنه بالليل يكون كالإنسان، يأخذ الأكسجين ويخرج ثاني أكسيد الكربون. لذلك العلماء يقولون إياك أن تضع شجرا في غرفتك وهو مغلق، لأنك ستصاب بالاختناق، لأنه سيكون متنفس معك. نعم. هو بالنهار يعكس عكس طبيعة الإنسان.
وهل هذه البلاستيكية الأشجار البلاستيكية أيضا تؤثر؟ لا بلاستيك يا شيخ لا حياة فيه. السلام عليكم.